السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ حدران جواد ضمن برنامج جيل جديد في الفرصة الثانية في مادة المحاسبة تحت تطوير جمعية أمل ميدات. إذا غادي نحاول ما أمكن أننا نشوفو اليوم الدرس نتاع لي طرافو دانفونتير. بالنسبة للإشارة فبالنسبة لهاد لي طرافو دانفونتير الدرس اللي غنشوفو إن شاء الله فهو صالح الناس ديال بي تي اس تي سي جي او تي سي او باك ايكو بلي فيليير ديالها بجوج و باك بروفيسيونيل حتى هي لي فيليير ديالها بجوج كونطا و كوميرس وحتى الناس اللي دايرين الجامعه اللي دايرين فيها ليكونومي. دونك غادي نشوفو لي زامورتيسمون مع لي بروفيزيون و لا ريغولاريزاسيون. دونك غنشوفو على الجينيراليتي ونشوفو لونشينمون نتاع لي طرافو كونطابل. دونك بالنسبه لي طرافو كونطابل باش كنبداو قلنا تنبداو بلو بيلون انيسيال كما كنعرفوا على البيلون انيسيال. دونك le bilan initial qui il regroupe les éléments que l'entreprise possède et doit. داكشي اللي كتملك ديك l'entreprise وداكشي اللي عليها. Tout ce qu'il doit et tout ce qu'il possède. من ناحية les immobilisations, les stocks, les créances, les dettes, la trésorerie. دونك هاد الأمور هادو هما اللي كيكونوا عندنا في البيلون، ومن خلال البيلون كنعرفوا لا طاي نتاع لونتربريز مع لا ستركتور ديالها انسي سويت. دونك قلنا بالنسبه للبيلون انيسيال من موراها لو جورنال لو غران ليفر لا بالانس افون انفونتير، ومن بعد كنديروا لي طرافو دانفونتير. بالنسبه لي طرافو دانفونتير تنشوفوا فيهم لا كونستاتاسيون دو ستوك فينال مع لامورتيسمون و لا بروفيزيون و لي زيكريتور دو ريغولاريزاسيون. من بعد كيكون عندنا لو جورنال rapport au grand livre ou la balance après inventaire. Donc خصنا نردوا البال بالنسبه لي زيكزارسيس على لا بالانس افون انفونتير ولا بالانس ابري انفونتير. ردوا لهم البال مزيان. علاش؟ حيت لا بالانس افون انفونتير مازال ما داروش هاد لي طرافو هادو، وبالنسبه لا بالانس ابري انفونتير راهم ديجا تداروا، يعني خصنا ناخذوها بعين الاعتبار. من موراها كيكون عندنا لو سي بي سي لي زوبيراسيون دو ريغولاريزاسيون، la balance de clôture ou clôture des comptes, recouvrement des comptes externes, des opérations de régularisation. ومن موراها تيكون عندنا le bilan de clôture وكنعاود نبداو un autre bilan وكتعاود نبداو un autre exercice. Donc بالنسبة l'objectif des travaux d'inventaire, donc l'entreprise doit établir obligatoirement ses états de synthèse à la fin de chaque exercice comptable. Dans ce but, elle doit déterminer les charges et produits concernant l'exercice pour présenter le CPC pour évaluer son patrimoine. Donc, les charges et les produits باش نحددوا لو سي بي سي. دونك حتى كيكون عندنا المعطيات اللي هما لي شارج مع لي برودوي، حيت بالنسبه لهاد لي طرافو دانفونتير سو سون دي شارج اي دي برودوي اوسي كون كونستات دون ان اكزرسيس سورتو في لا فان تاع لاني، حيت لا فان د لاني هي فاش تنخدموا هاد لي طرافو هادو. دونك كنحددوا هاد لي شارج باش نوصلوا لو سي بي سي. من بعد كنفالوريزيو. دونك فالوريزي سي ستوك. دونك كنحاولوا نحددوا القيمه ديال داك لو ستوك اللي عندنا في لونتربريز. الا كانت عندنا مثلا ان اونتربريز اندستريال فكما كنعرفوا انها كتعامل مع بزاف ديال لي فورنيسور، كتشري عند هذا وكتشري عند هذاك وعند هذاك، كتضيع لها سلعه كتشري بثمن وكتعاود تبيع وكتعاود تخدم بديك السلعه وتعاود تشري بثمن واحد اخر. دونك خصنا نفالوريزيو داك الستوك اللي بقى عندنا في لونتربريز. Valoriser aussi ses immobilisations. كما كنعرفوا ان l'entreprise ضروري كيكون عندها les immobilisations سواء الماتيريال انفورماتيك سواء les immobilisations مثلا بحال الباتيمون مثلا الكونستركسيون ماتيريال ولا الماتيريال اوتيال ماتيريال ترونسبور. دونك عندها بزاف ديال لي زيموبيليزاسيون ولا حتى الفينونسيير. دونك خصها تحدد القيمه ديالهم شحال وصلت القيمه ديال هاد لي زيموبيليزاسيون. سي كريونس فالوريزي سي كريونس. دونك بالنسبه لونتربريز كما كنعرفوا انها كتعامل مع دي كليون. دونك بالنسبه لدوك لي كليون ماشي كاملهم الوضعيه ديالهم كتكون مزيانه. ربما كاين دي زونتربريز اللي كتولي في الفايت مثلا تقدر ما ترومبورسي لناش
داك لي كريونس ديالنا. دونك هنايا كنديروا واحد لا بروفيزيون، يعني كنقولوا هنا هاد الناس هادو يقدروا انهم ما يخلصوناش. دونك هنايا نقدروا نتواصلوا معاهم حتى القضاء. كذلك établir l'éthique les états information complémentaire او les états de synthèse كما كنعرفوا. وبالنسبه لهاد les états de synthèse كيكون qui contient les informations qualitatives et quantitatives dont l'importance significative. كيكونوا فيها des tableaux des immobilisations مع des amortissements ou les provisions. بالنسبه لهاد les tableaux هادو كيكون فيهم حتى les créances ولي ديت. دونك كيكون فيهم لي كريونس مع لي ديت، داكشي اللي كيتسنى وداكشي اللي كنتسالو. كذلك فيها لي زونغاجمون لي زونغاجمون دوني اي ريسو الى اخره. دونك لي زيتا دو سانتيز راهم ديجا معروفين. بالنسبه لوبجيكتيف اسونسييل دو ديتيرميني لو ريزولتا اي لاكومبليسمون دي زوبليغاسيون ليغال. دونك اي مقاوله كتخدم على طول العام والهدف ديالها هو تحقق ديك الريزولتا، تحقق فيها ان بينيفيس. دونك هي خصها هاد لونتربريز هادي تعرف واش راها غاديه مثلا في الربح اولا خصها تبدل مثلا النهج اللي غاديه بها لي كريتير باش خدامه، خصها تعاود تغونوفلي داكشي ولا تعاود تبدل دوك لي كريتير باش راها خدامه باش ديفلوبي ديك لونتربريز ديالها. دونك بالنسبه لا ديبريسياسيون دي زيموبيليزاسيون. Les immobilisations sujettes à dépréciation font l'objet à la fin de l'exercice à des corrections de valeur qui prenant la forme d'amortissement et provision pour dépréciation inscrit au compte portant la racine 28 et 29. دونك بالنسبه لي زيموبيليزاسيون اللي خاضعين لهاد لا ديبريسياسيون لهاد النقصان هذا فون لوبجي على لا فان دو ليكزارسيس، يعني يتحددوا فاش في الاخر ديال العام ا دي كوريكسيون دو فالور، يعني كنعاودوا نصحوا ديك القيمه ديالهم كي برونون لا فورم قلنا دامورتيسمون او بروفيزيون اللي كياخذوا لا فورم ديال لامورتيسمون. غادي نعرفوا ان شاء الله شنو هي لامورتيسمون وغادي نعرفوا شنو هي لا بروفيزيون بور ديبريسياسيون inscrit au compte 28 et 29. Donc بالنسبه لهنايا كناخذوا لي موبيليزاسيون كنزيدوا لها لو شيفر 8 في الدوزيام بوزيسيون كتعطينا اون امورتيسمون، وبالنسبه لي بروفيزيون كنزيدوا 9 في الدوزيام بوزيسيون. le compte ديال لي موبيليزاسيون. Les comptes d'immobilisation peuvent faire l'objet d'une dépréciation appartient aux rubriques. Donc بالنسبه لي rubriques اللي عندنا immobilisation en non valeur. شنو كنعرفوا على l'immobilisation en non valeur؟ كنعرفوا ان مثلا فيها les frais de constitution, les frais d'augmentation de capital, les frais d'acquisition, les frais de publicité, les frais prospection. Donc هادو تيدار لهم حتى هما les amortissements. Les immobilisations incorporelles اللي هما non touchables بحال البروفي مثلا، بحال البحث العلمي مثلا داك لا ريشيرش اي ديفلوبمون و الفون كوميرسيال الى اخره. لي موبيليزاسيون كوربورابل اللي هما توشابل بحال لي تيران مثلا، لي كونستركسيون، لي ماتيريو، او لي immobilisations financières بحال لي تي بي او لي تي في بي، لي actions في l'entreprise. دونك بالنسبه للامورتيسمون